اوقف لك يم الباب انا. بطل عبور، بطل عبور، بطل والله بطل. هاي ما حد يسويها والله، بطل. بعد لا تشيل اربعة، هواي هاي اربعة. عبوري بطل عبور. باع شباب، هسه بيش الساعة؟ الساعة 9:30. راح يصفط لكم هاي المجمدة هسه فارقة، راح يصفط لكم اياها كلها وراح اراويكم التصفيط مالته شباب. عبور يوميته 4000 دينار، يومية عبوري 4000 دينار. انتظروني وهسه راح اراويكم التصفيط مال عبوري. طبعا عبوري شباب، عبوري دخولنا لل100 K راح اجيب له iPad هدية لل100 K. قدامكم iPad هدية، اخذه للسوق واقول له عبور هذا ال iPad الك هدية من المتابعين. ما يلوح المجمدة. شباب جبت لكم سحبات، هاي بالنعناع وهاي بالتوت وبعد عندي بالفراولة وبالعنب. خل نروح على عبوري هسه شباب نشوفه. شو تقولون شباب، نزود يومية عبوري؟ بقى تصفيط مال عبوري وكفى عبوري. بطل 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 عم، والله بطل، والله بطل، والله بطل، بطل عبوري والله بطل. شباب عبوري بطل لو مو بطل؟ قولوا بطل لو مو بطل؟ عبوري قل للمتابعين خلوا لك like متابعة. عم والله العظيم اجيب لك iPad اذا طب حسابنا 100 K. شباب طبوا 100 K نجيب ال iPad. هسه هي متابعة. iPad، iPad يجي لك iPad. ولا متابعة هذا شنو؟ اي تستاهل عبوري. هذا التصفيط مال عبور، باعوا له، شوفوا التصفيط هذا مال عبور همه. وهذا تصفيط الكيك، اطيب كيكه هاي شباب. وهاي هم الكيكه الصفرة كلش حلوه وطيبه. بطل عبور، بطل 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 والله عمو بطل. عبور ما يلوح، يصعد على التنكه شباب. ولهنا او ينتهي المقطع الفيديو، ان شاء الله نسوي لكم مقطع فيديو ثاني. تحياتي لكم يا.